خرج والد اللاعب الدولي الجزائري يوسف بلايلي عن صمته بخصوص الأخبار التي تلاحق نجله في الآونة الأخيرة بشأن مستقبله مع نادي الترجي الرياضي التونسي. وكذب عبد الحفيظ بلايلي في مقطع فيديو انتشر على شبكات التواصل الاجتماعي ونقل محتواه موقع وين وين كل الأخبار القائلة بتدهور العلاقة بين نجله وإدارة نادي الترجي. وقال في هذا السياق: كل ما يقال كذب، ويوسف لا يواجه أي مشكلة مع ناديه التونسي وسيبقى ضمن صفوفه. وأكد المتحدث أن الهدف الرئيسي لنجله يوسف هو التألق في تونس بهدف العودة مجددا إلى المنتخب الجزائري بقوة خلال الفترة المقبلة. وتابع والد لاعب ووكيل أعماله أن موكله يعمل بقوة مع فريقه الترجي من أجل انتزاع مكانته مجددا مع كتيبة الخضر. وجاءت تصريحات عبد الحفيظ بلايلي ردا على الأخبار القائلة بأن يوسف بلايلي قريب من العودة إلى الدوري الجزائري خلال سوق انتقالات اللاعبين الشتوية المقبلة، مؤكدا أن نجله لا يفكر في الأمر تماما. وبشأن مستقبله مع منتخب الجزائر، كشفت تسريبات عدة أن اسم نجم نادي الترجي الرياضي التونسي موجود في القائمة الموسعة التي أعدها الناخب الوطني فلاديمير بيتكوفيتش. وتضاربت التوقعات حول ضمان بلايلي مكانا في القائمة النهائية المقرر أن يكشفها بيتكوفيتش قريبا لخوض التربص المقبل. ويمني يوسف بلايلي النفس في حضور تربص شهر نوفمبر الحالي وخوض مواجهتي الجزائر المقبلتين في تصفيات نهائيات كأس إفريقيا 2025. وتبقى مشاركة لاعب الترجي في مواجهة غينيا الاستوائية وليبيريا أمرا بيد المدرب الوطني فلاديمير بيتكوفيتش الذي استغنى عن بلايلي منذ توليه العارضة الفنية لكتيبة الخضر.